السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير. انا الحمد لله. اليوم في وصفات ناعمة راح نديرو كالنطيطه خطوة بخطوة، نديرو الوصفة bien comme il faut باش تنجح لكم 100%. تبعوا معايا الوصفة ونبداو على بركة الله. نبداو على بركة الله. انا عندي زوج كيسان تاع كالنطيطه، هذه زهره يعني la qualité تاعها شابه. ندير زوج كيسان تاع كالنطيطه، على بالكم كامل يحبوا الكالنطيطه، دراري الكبار كامل، وهي اقتصادية يعني اللي يقراو كامل. يعني ساندويتش تاع كالنطيطه برا او يدير 2000 مع كاس تاع ال jus ب 100 دورو، يعني 2500 وانتيا فطرتي. surtout اللي يخدموا اللي يقراو، ماشي كل يوم يشرو بيتزا ولا ساندويتش ولا راها، يعني كلش راهو غالي، ما نكذبوش على رواحتنا. هذه اقتصادية، واللي تحب تبدا مشروع تبدا مشروع تاعها يعني فيه الربح. عندي هنايا زوج كيسان تاع كالنطيطه، عندي ربع كاس تاع زيت، زدت الحبة تاع البيض. سعفوني ما نقدرش نكسر الحبة تاع البيض وانا شاده التليفون، حتى كي يفتح ربي ونشري ال support تاع التليفون. واش قلت؟ قلت زوج كيسان تاع كالنطيطه، ربع كاس تاع زيت، حبه بيض، نديرو شوية ملح على حسب الذوق، ما نديروش بزاف، نديرو الملح ونديرو الماء. يعني زوج كيسان تاع كالنطيطه ونديرو 5 كيسان تاع الماء، وتخلطي بالعقل وتشوفي la texture تاع الكالنطيطه تاعك. نبداو نديرو الماء، الكاس الاول، بسم الله، هذا كاس، اثنين. يعني كاين بلدان ما يعرفوش واش هي الكالنطيطه، هي حميصه حمص مطحون. هذه 3 حمص مطحون، تقدري تطحنيه في دارك، اللي ما عندكش وين تشريه تقدري تطحنيه في دارك. 4 وتعمري 5 وتخليه. دوكا نخلطوا الخليط تاعنا ونشوفوا la texture تاعو كيفاش راهي دايرة. خلط بالعقل ونشوف باش ما تجيكش يابسة، parce que الكالنطيطه تشرب الماء. خلط كامل la texture تاعي ونعاود نوري لكم. ندير شوية la levure، كاين اللي ما يديرش la levure، انا ندير la levure ماشي كامل paquet، يعني شوية la levure، ونزيد نكمل الكاس اللي قلت لكم الخامس. ندير بالعقل ونخلط. هنا الخليط تاعي خلطته très bien. نزيد له شوية هذايا عقاقير، هذه هنديه هذه، ومعاها مخلط شوية كمون. اذا ما عندكش ديري غير كمون. نخلط كامل. وال plat تاعي راني دايرت له شوية زيت، هاي لك لاخرت له مشيت له كامل الزيت. دوك نكب هنا الخليط تاعي ونديرو في ال four تاعي اللي راني مسخناتو 180 درجه. حبيت نوري لكم الخليط ديالي، شوفوا كيفاش داير، جاري الخليط ماشي يابس ولا كش حاجة، يكون جاري parce que الحميصات تشرب بزاف السوائل. هكذا دوك نحطو في ال four ديالي. هاي لك الكالنطيطه تاعي طابت، الله الله، محمرة كما يحب الخاطر. على بالكم واش هي شبح الميده مع هريسه، واللي يحبوا كاع الجزائريين حمود بوعلام. دوك ندير الساندويتش تاعي قدامكم. اول حاجة هي الهريسه، كما نعرفوا كامل مع الكرنطيطه لازم الهريسه. voilà، كاين اللي يحب يزيد الزيتون، كل واحد واش يحب يدير. بسم الله، هاي سخونة. voilà، لا ودي ما نحكي لكمش. ولا اروع. نقول لكم شهية طيبة مع كاس تاع غازوز. نقول لكم شهية طيبة. واللي عجبو المحتوى تاع اليوم ما عليه غير يخلي لي les commentaires شابين، ونقول لكم بصحتكم الكرنطيطه.